تم الإعلان يوم الاثنين من قبل جماعة الحوثي عن إسقاط طائرة أمريكية من نوع MQ-9 أثناء تنفيذها مهام عدائية في أجواء محافظة صعدة شمال اليمن. ووفقاً للمتحدث العسكري باسم الحوثيين يحيى سريع الذي نشر بيانه عبر منصة إكس، فإن الدفاعات الجوية التابعة للقوات المسلحة اليمنية نجحت في إسقاط الطائرة. وأضاف سريع أن هذه الطائرة هي 11 من هذا النوع التي تتمكن الدفاعات الجوية من إسقاطها خلال الصراع الجاري.